السلام عليكم. دائما في الموديول ديال الجبر بالنسبه ليكونومي اس 2 غنشوفوا لا سيونس الثانيه اللي هي لي كومبينيزون لينيير. يعني شنو تنعني بكومبينيزون لينيير؟ عندي سوا ديفينيسيون سوا دونك V1 V1 V2 V3 حتى Vn يعني فيكتور d'un espace vectoriel. يعني عندي هنا تو فيكتور de la forme. يعني فاش يكون عندي واحد لا فيكتور اللي هو نعتبر نسميه اي اللي غيساوي ليا لامدا 1 فوا في 1 زائد لامدا 2 فوا في 2 زائد لامدا 3 فوا في 3 زائد حتى لامدا ان فوا في ان. هذا تيتسمى appelé combinaison linéaire. Combinaison linéaire. يعني فاش تكون عندي هاد العلاقة ما بين لي فيكتور تتسمى كومبينيزون لينيير. نشرحوها بواحد التمثيل هندسي باش تفهموا مزيان، باش تفهموا. عندي اكزامبل عندي واحد الكومبينيزون الاولى اكزامبل نسميها في 1. عندي كومبينيزون اخرى نسميها في 2. يعني عندي جوج ديال لي فيكتور في 1 و في 2. يعني جوج ديال لي فيكتور، يعني الكومبينيزون لينيير تكون عندي او اشنو غتساوي الكومبينيزون لينيير ديال هاد جوج لي فيكتور؟ تساوي لامدا 1 في 1 زائد لامدا 2 في 2. اكزامبل او تتساوي ليا لامدا 1 اكزامبل هي 3 ديال في 1 زائد اكزامبل جوج ديال في 2. يعني 3 ديال في 1، يعني في 1 هي هادي، شو حنا نديرو 3 ديال في 1 هاد جوج 3. يعني هنا هادي هي 3 في 1. شحال قلنا من في 2؟ جوج في 2. واحد جوج في 2 يعني الكومبينيزون لينيير هي هادي، تكون هي 3 في 1 زائد جوج في 2. هذه هي الكومبينيزون لينيير. غنخدموا واحد ليكزامبل باش تفهموا مزيان، واحد ليكزامبل، حيت ضروري اكزامبل باش تفهموا. اكزامبل on considère les vecteurs de R3 suivants. يعني عندي 3 فيكتور، عندي V1 اللي هي 1 0 1، عندي V2 0 1 1، et V3 اللي هي 1 1 0. Est-ce que U
اللي هي اكزومبل 5 جوج 1. Une combinaison combinaison linéaire des vecteurs V1 V2 et V3. يعني واش U combinaison linéaire ديال V1 V2 V3. عندي العلاقة تنحط العلاقة وتنخدم. العلاقة اللي عندي هي E تساوي لامدا. كاين اللي تيخدم بألفا سيغما يعني بيتا إلى آخره. أنا نخدم غير بلامدا. لامدا 1 في 1 زائد لامدا 2 في 2 زائد لامدا 3 في 3. تنعوض إي بالإحداثيات ديالها بلي كوردوني ديالها 5 جوج 1 تساوي لامدا 1. نعوض في 1 بلي كوردوني ديالها يعني 1 0 1 زائد لامدا 2. نعوض في 2 بلي كوردوني ديالها يعني 0 1 1. عندي اكس يكغيك زد في الكوردوني زائد لامدا 3. نعوض في 3 الإحداثيات ديالها 1 1 0. تنجي تنبدا بلي زيكس هما الاولين. نبدا بلي زيكس 5 تساوي نمشي الاكس هنا يعني اكس هي 1 1 في لامدا 1 هي لامدا 1. ساليت من الاولى غنمشي للثانيه. الثانيه عندي 0 في لامدا 2 هي 0. نمشي للثالثه دائما غير لي زيكس 1 في إكغيك 3 يعني هي زائد إكغيك 3 يعني 5 تساوي إكغيك 1 زائد إكغيك 3. نمشي دابا لي زيكغيك جوج ها هي إكغيك جوج. نمشي لي زيكغيك هنا 0 فوا لامدا 1 هي 0. 1 فوا لامدا 2 هي لامدا 2. 1 فوا لامدا 3 هي لامدا 3 يعني جوج تساوي لامدا 2 زائد لامدا 3. نمشيو دابا لزد اللي هي 1 هنا تساوي 1 فوا لامدا 1 هي لامدا 1. 1 فوا لامدا 2 هي زائد لامدا 2. 0 فوا لامدا 3 هي لامدا 3. هنا يعني أي معادلة عندي فيها جوج ديال المجاهيل. أي معادلة عندي فيها جوج ديال المجاهيل يعني غنحاول نخرج يعني مجهول بدلالة مجهول. يعني بحال هنا إكغيك 1 اشنو غيساوي لي إكغيك 1 يساوي لي 5 ناقص إكغيك 3 هنا. ونجبد هنا إكغيك 2. إكغيك 2 شنو غيساوي لي؟ يساوي لي 2 ناقص 3. ونعوض نعوض هادو لأن عندي إكغيك 1 و إكغيك 2 يعني 1 تساوي إكغيك 1. نعوض إكغيك 1 بالقيمة ديالو 5 ناقص إكغيك 3. ونعوض إكغيك 2 بالقيمة ديالو يعني زائد 2 هادي لامدا ماشي إكغيك يعني زائد 2 ناقص لأن زائد مع ناقص هي ناقص لامدا 3. يعني ولات عندي المعادلة هي 1 تساوي 5 ناقص لامدا 3 زائد 2 ناقص لامدا 3. يعني هنا غتولي عندي 5 نديها لهنا غتولي هي ناقص 5 زائد 1 ناقص 2 لأن زائد 2 نديها لهنا غتولي ناقص 2. ناقص لامدا مع ناقص لامدا هي ناقص 2 لامدا 3. يعني أن ناقص 2 و 1 هي ناقص 1 ناقص 6 ناقص 6 تساوي ناقص 2 لامدا 3. يعني أن لامدا 3 تساوي ناقص 6 على ناقص 2 تساوي 3. خرجت لي تساوي 3. ها لامدا 3 خرجت تساوي 3. غنحسب لامدا 1. لامدا 1
شحال لاندا واحد قلنا شحال تتساوي 5 ناقص لاندا 3، يعني تساوي 5 ناقص لاندا 3 تساوي 5. نعوض لاندا 3 بالقيمة ديالها ناقص 3 تساوي 2. لاندا 2 لاندا 2 هي هادي 2 ناقص لاندا 3 يعني تساوي 2 ناقص لاندا 3 تساوي 2 ناقص 3 تساوي ناقص 1. يعني احنا خرجناهم كاملين. باش غادي نعرف واش هاد اي راها كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور، تنجي تنعوض في هاد المعادلات اللي عندي. معادلات يعني 5 عندي 5 تساوي لاندا 1 زائد لاندا 3. عندي يعني هاد المعادلات 2 هادو 2 تساوي لاندا 2 يعني 2 تساوي لاندا 2 تساوي لاندا 2 زائد لاندا 3. عندي 1 هاوي لاندا 1 زائد لاندا 2 هي هادي. تنعوض بهاد القيم إلا خرجوا ليا المتساويات صحاح راه اي راها كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور. إلا خرجت ليا غير متساوية وحدة خاطئة راه اي ني با اون كومبينيزون لينيير ديال هاد لي فيكتور. يعني هنا غنجي غنعوض يعني 5 تساوي إكغيك 1 زائد إكغيك 3 إكغيك 1 شحال لاندا 1 لاندا 1 هي 2 زائد لاندا 3 هي 3 صحيحة. يعني صحيحة. نجي لهنا 2 تساوي لاندا 2 زائد لاندا 3 لاندا 2 هي ناقص 1 زائد لاندا 3 هي 3 حتى هذه صحيحة. نجيو للأخرى 1 تساوي لاندا 1 زائد لاندا 2 لاندا 1 هي 2 زائد ناقص 1 هي ناقص 1 صحيحة. يعني دونك U est une combinaison linéaire des vecteurs V1 V2 و V3. نتمنى تكونوا فهمتوا معنا هذه الحصة، وإن شاء الله غنشوفوا حصص أخرين.